كندر واكو لعبة سلايم وحنحلط بيها فودي بابلز. يلا اللي نفتح الكندر اول. يلا اللي حز اكو داخلها. بسم الله. يلا حزلوا. بابا ايش طلعتني؟ واو. شلون طلع عليك؟ ايش والله شوف الصورة؟ سمسم شنو عليك؟ تفتح الكندر لحد الآن؟ حسوني غلبكم. حسوني خلص ما شاء الله. كمل. اي الله خلص شوفوا راوكم اياها. يقولكم خلصت اني. حسوني خلص. عافية بالشطور. الله شوف الله. شو حطها هنا نصورها. بابو الله كلش حلوة. بحقك. تريد مساعدة سمسم؟ بابو لازم انت منها جهة؟ دقيقة. بس دقيقة. لا حبيبي لا. بابو شوكولات. هاي شوكولات ساعة ناكلها. نامي. طيبة؟ هاسور؟ يلا. عندنا طبعا هاي اكو حاشوقة داخلة حتى ناكل. شنو؟ الله. هاي هيك علشان نركبها. شوف الله خلينا نشوف. شوفوا اللعبة. يلا هاي شوفوا. اللعبة مال سمسم. حلوة. شوف والله سمسم عافية عليك يا شطور. بس عندي الشوكولاتة اللي اكل. شوكولاتة. وهاي ما حسوني. مال حسون. شوف والله مال حسون. شلون اسويها بابا؟ هيك. فكروا شنو هاي العاب. هيك. شلون؟ ما نعرف هسه بكيها. يلا هلي ناكل كندرات مالتنا. هيك. هاي طوبة طبعا الطيبة وحدة. ليش طالعة واحدة منهم؟ ولا بابا حسون. لا ما اعتقد تركبها. هيك. يمين. طبعا. حسون هاي سويت بنفسك؟ شنو هاي؟ شنو هاي؟ معركة حبيبي. هاي انت بدك تسوي معركة ولا تاكل ابني؟ طيبة؟ طيب الغلاف؟ حسون بده يخلصها الى الغلاف. هاي طيبة شوكولاتة. باوهم. هاي صحن نلعب سلايم. هي اول نكمل كندر مالتنا. كملنا هاي اللعبة مال حسون. يلا هسه حنفتح السلايم. هسه هذني كلهن صارن جاهزات. هسه اللي نحطهن هنا. اللي نرجعهن. هاي مال آسر اللي على اليمين واللي بالنص مال أسامة. وهاي مال آسر. هاي ما حسوني. يلا هسه شو نسوي لهم اغراض؟ هسه نحطهن على جهة. حرام. حنحطهن هنا هسه حتى نجهز سلايم. يلا
تمام عسى شيل الغلاف مالتك حبيبي. يلا. الكبار سلايم. لا توقعني. هسه شو نسوي؟ هسه لازم نقرا التعليمات. ما نعرف. مو هسه لازم تسوي له ميكس، لازم تخلطه لهذا كله. لازم تمام تعصر. شو بالله؟ نبدا نشوف. دقيقة خلوه هنا. حط جلتر. شنو هذا؟ هي بس دقيقة حبيبي. أنا يقول لك instructions you started. لك هاي سويت. روح. شوف حسون. حسون هاي سويت. حسون شنو هاي؟ ها شنو حبيبي سبحت بالنسبة شنو هاي؟ باي هنا سوي لهم باي، سوي باي، سوي باي يشوفوك، سوي لهم باي. باي حسون. شو وخر هاي يشوفون وجهك، يشوفون ايش سويت الجريمة مالتك. هسه شنو هاي راد لك؟ بحبح سوي. لازم تفوت تسبح. وحتى وقت سبحت فيه. شلون؟ شنو هاي؟ تمام. هسه حنقول المكونات. هاي سبون زيلة، ماي دافي، جلو، ساند، صبع اخضر، جرين داي، ونشا. ونشا. هذا طبعا كلها شنو تجي كلها وين موجودة؟ بسلايم. بالسلايم، بالعلبة مال السلايم، داخل العلبة كلها. بس شت ان هاي. هذيك بعدين هاي اكسترا نحطها بعدين هيك تلعبون بيها. تمام هسه نبدا بالمكونات. هسه اخذوا. هسه نبدي هنا. كل واحد يشيل له خاشوقه. انا هذا دقيقة عبيها الخاشوقة مالتك. اوكي يلا حط عصرة خاشوقة. خلاص لا كلش هواية حتى ما تصير مقادير هواية. هاي عصر واحدة خلاص، عصر كافي. حط الثانية، حط بعد واحدة سمسم. تمام هيك هذا اوكي تمام خلاص. هسه حطينا المرحلة الأولى. هسه سمسم نحط المي الدافي. ممتاز تمام. هسه لازم الزم لي هذا. نفتح لي جلو. افتحها وانطيني اياه. يلا هاك. حلو يلا الزم دقيقة. لا انا خلي انا احط هنا دقيقة. وين 30 مش قد قرب هنا كاتبين هنا 30 مل. اوكي حط لنا هسه هنا. من انا اقول لك وقف حط صب. هاي كيفك. صب بعد ثاني بعدها اصبه. تمام بعد خلاص خلصت. خلاص هذا اوكي. هسه خلاص صارت 30. اللي هسه سمسم حيصبه. هسه نصبه هنا بالكاسة. هسه هيك يسووها حتى كلها. زين تمام دقيقة. هسه قبل الساند هسه سوي ميكس. هسه نخلطه. هوي. اي بحسه. شيل خاشوقتك اللي فوق. خلي يشوفون شلون بدا يصير. بدا يصير سلايم. تمام رجعها. يلا كمل خوط. كمل خلي يصير حتى كله يصير كله ميكس بالكامل. حتى الملزق بايدي. اي شوفوا تمام. هسه افتح الساند. بابا اوكي خليه هسه. يلا اعطيني الساند. خليه افتح لك اياه. الزم لي اياه زين حتى انا اقصه من فوق. بعد ايدك حبيبي. يلا هسه حط الساند. بحر وانا عندي خط. تمام يلا خطه هسه. خطه زين. اخضر. قلوهم دي خط. جيبك يوقع على ايدك. جيب. باو هلي يشيله. شوفوا نفس البقلاوة متزموا. تمام هسه حطاني بوب. تمام هسه كمل. هيك مفروض هيك
بس سلايم كيكي طري مثل زمان. تمام هسه كافي. هسه حطه هنا. طيب تمام. دقيقة خلوها هسه خلينا نضيف فيها شوية صبغ. بس بخر خلينا نحط لكم شوية. بس دقيقة. هو عادي موقوص بعد يلا شوفوا ايش. واو. يلا حنقص. يعني صار صدق هذا نفس اللي بالصورة. يب قام يطلع برا. تمام اخذ حطه هنا. حطه هنا. هسه حطه هنا. شنو هاي؟ تمام هسه راح نضيف شنو؟ الفومي بابلز حتى هيك يصير كله بيفوم. حلو والله. يلا هسه حنحط فومي بابلز. يلا فومي بابلز. حط هنا. يلا هسه المجيد حلو. ترى كلش حلو. يعني تنصحهم كلهم يجربوه. تمام تعال هسه خلينا نسوي ايس كريم. شلون؟ جيب هسه انا اقول لك شلون. هسه تجيب هذا هيك السلايم بعدين تحط هاي هيك فوقها. شوف هي حتى هاي شوف ايش تجيب هنا بس لحظة. هسه باع هيجي تبون تسوي ايس كريم باع شوف نفس باع ونفس هذا اللي بالصورة. ايه نفس هذا اللي بالصورة. شلون حيصير الوان؟ هسه نسويه ونحط له هنا يجي. مو مشكلة نسوي هسه بس اصفر. لا ما اريد الوان هيك. بس دقيقة هاي بحساب شو اسمه اللي فوق الايس كريم عشان نحطها من هنا. هون. طلع المنظر. وبعدين شو تسوي؟ تحطها هيك على ايدك. مستعد؟ شوف واو. شوفوا الله ايه. واو هاي شنو لقيت انا هنا من بابا. هنا مو واحد. لقيت انا سلايم. شوف والله خلينا نشوف والله ايش قد طولها. ترى باو شوف والله خلينا نشوف ايش قد تصير طويله. شوف نسوي ننزل اوفر خلينا نشوف اشياء. خلينا نشوف يا الاطوال مال سمسم ولا مال اسد. واو خريجك حتى جيب طولها. اصعد على الكرسي. شو تجيب انا اعطيني هاي. واو مال اسد مال اسد. هاك اسامه يتمن بس دقيقه. الزق هيك بايدك. وقف خلينا نشوف اشوف والله. 1 2 اشوف. Don't forget to subscribe or like. Bye. حنراويكم بعد هواية العاب. تابعونا بعد حنسوي لكم كل يوم حننزل لكم ان شاء الله حلقة بألعاب جديدة وشغلات جديدة للأطفال. حلو يا شباب تونستوا؟ هسه حنحط هاي. باي. يلا اسر. هنا حط شوي ماي. باي. باي. يلا هسه راح نشوف منو السلايم مالته اطول شيء. شوف والله. خطية حسوني راح نام فاتك كل هاي الاجواء. هسه ماتي. ايه مال اسر. موتي وصل. واو. حتى اكو بعد هنا احلى. واو